بنستخدمها للطيور الزبرة. نشوف ايه التطور اللي المربي وتلاقي الذكر بالليل يقف على المكسم هنا حراسة، فدي بقت تسهل شوية على المربي ان هو يطلعها ينظف العش. وزي ما رالي او بادجي، روز او فيشر، كوكتيل. ده بالنسبة للروز او الفيشر، ممكن في عش زي ده، وممكن في العش تنقي عش فيه فتحات تهوية، في بابين، باب من فوق باب من الجنب. اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى يا رب تكونوا بخير. في الفيديو دوت هنتكلم عن حاجة مش كتير هتلاقي حد بيتكلم عليها، لان معظم المربيين بيغفلوا اهميته، خصوصا المبتدئين. النهارده هنتكلم عن عشوش الطيور المناسبة. هوريك العش المناسب للطير، وهوريك مقاساته، وهنفصص العش حته حته، اقول لك كل حاجه موجوده في العش ده موجوده ليه، ووظيفتها ايه، واهميتها ايه. لان زي ما احنا عارفين ان من اهم عوامل الانتاج لازم يكون عندك عش مناسب للطيور. يعني لو انت جايب حتى على الاقل جوز واحد، لازم تجيب العش المناسب للطير اللي عندك، لان العش المناسب دوت هيساعد ان تلاقي فيه انتاج كتير جدا وخير كتير جدا، والمشاكل هتقل بصوره كبيره جدا. كل ده بسبب العش اللي انت جايبه للطيور. مش هطول عليك في المقدمه، يلا بينا نبدا. زي ما اتكلمنا في المقدمه ان في الفيديو دوت هقول لك على مراحل تطور العش اللي احنا بنربي فيه الطيور او اللي الطيور بتنتج فيه. في البدايه اول ما دخلنا في تربيه الطيور، او اول ما دخل المربي ابتدى يربي طيور الزينه، ابتدينا نربي طبعا في العشوش اللي هي الشعبي البدائيه، اللي كانت هي البدايه لكل الناس بتربي فيها. طبعا في اشكال للعشوش على حسب نوع الطير وعلى حسب شكله. يعني مثلا عندك العشوش اللي زي كده اللي معموله من الخوص، دي بنستخدمها للطيور الزبرة فينيش. في زي كده للكناريا، الحسون، يعني كل نوع طيور بيبقى ليه شكل من الاشكال. طبعا احنا النهارده مش هنتكلم عن الموضوع ده، هنتكلم في باستفاضه في فيديو تاني. النهارده هنتكلم عن البادجي، عش البادجي، عش الكوكتيل، عش الروز، عش الفيشر. كل العشوش ديت اقول لك ايه هو العش المناسب. في البدايه زي ما قلنا كلنا جبنا العش دوت. اي واحد ربى بادجي او استرالي زي ما بنقول عليه في مصر في البدايه جاب العش دوت. العش ده زي ما احنا شايفين حجمه عامل ازاي، عش صغير جدا بباب واحد من الامام، بسيط جدا وليه فتحه العصفور بيخش منها. ابتدينا بعد كده نشوف ان المربي ابتدى يلاحظ ان في صعوبه في التنظيف، في صعوبه في التربيه بشكل عام او الانتاج بشكل عام جوه العش دوت. ابتدى المربي يفكر ازاي يطور من العش دوت. عمل له الجزء دوت خشبه ديت، بحيث ان تكون جوه العش، يطلعها ينظف ويدخلها تاني. فدي بقت تسهل شويه على المربي ان هو يطلعها ينظف العش. وزي ما انت شايف هنا فيها تجويف علشان العصفوره تبيض جواها. فالنقطه دي نفعت شويه، وابتدينا ننتج في العشوش ديت فتره من الزمن. لكن كان دايما بيواجهنا شويه مشاكل في العش ده. زي ايه؟ زي اللي انت مثلا ايه، لما بتيجي تفتح المكان نفسه ضيق، انت عايز تطلع تنظف، عايز تبص، عايز تراقب، عايز تلاحظ، كل الحاجات دي باب واحد وصغير وضيق والمكان ضيق. ولو العصفوره ربنا كرمك وولدت 5 6 7 بيضات، اول ما بيبتدي البيض يفقس وتلاقي الفروخ ابتدت تكبر شويه، يبتدي المكان يضيق عليهم، يموت منهم 3 4 حتت، واللي يكمل يعني اللي يكبر على خير يبقى حتتين 3. كان في دايما مشاكل بتظهر في العش دوت. فابتدينا او ابتدى المربي يفكر يكبر العش اللي قدامك دوت. جبنا عش تاني هوريهولك في المزرعه عندي، تعالى نبص عليه بص. لو تلاحظ معايا هو نفس العش تقريبا بس اكبر شويه. ده اللي المربي ابتدى يفكر فيه، اللي هو عايز حجم اكبر.
بالتالي ابتدى يعمل بابين، باب من فوق وباب من الجنب. وده كان بداية تطوير عشوش البادجي او عشوش الطيور بوجه عام. بقى في باب من فوق تقدر تبص تلاحظ على الطيور بتاعتك، تلاحظ يعني احوالهم ايه، في كام بيضه، العصفوره راقده ولا لا، باضت ولا لا، كل الكلام دوت بيكون من فوق. وبكده بتحاول على قد ما تقدر ما تسببش ازعاج. لكن برضو بقى في مشكله في وقت فتح العش، ان انت وقت ما بتفتح كده لو في فروخ صغيره، بص الفرخ كان هيقع ازاي، الزغلول كان هيقع وانا لحقته بايدي. لازم ابقى حاطط ايدي كده وقت ما بكون بفتح، في اي وقت ممكن بيضه تقع، ممكن عصفور ساند. الخشبة طبعا فضلت معانا في العش دوت، اللي هي بتسهل شوية التنظيف، تطلعها تنضف ترجعها تاني. فالعش ده نسبيا كان افضل من العش الاولاني، اوسع، ليه بابين. برضو الخشبة للتنظيف بتطلع وتدخل، في نعومة شوية في الخشب ما يعني عشان تكوين الحشرات وبتاع، بس برضو كان المربي شايف فيه صعوبة في القفص دوت من حيث النظافة ومن حيث كبس البيض وعوامل تانية. ابتدى المربي يفكر يطور في العش مرحلة تالتة. تالت عش معانا بعد ما شفنا دوت وشفنا العش التاني، هنبتدي نشوف ايه التطور اللي المربي وصل. زي ما انت شايف العش دوت في منه احجام، استرالي او بادجي، روز او فيشر، كوكتيل. فهو معمول منه احجام كتير كله بالطول. طبعا الروز او الفيشر ممكن يبقى في قفص في عش بالطول زي كده، بالعرض سوري زي كده، او بالطول زي كده. ده بالنسبه للروز او الفيشر، ممكن في عش زي ده وممكن في عش زي ده. تعالوا ناخد بقى العش دوت بالتفصيل جزء جزء، ونعرف فايدة كل حاجة معمولة في العش دوت ايه. أول حاجة زي ما أنت شايف جودة الخشب بتاع العش دوت. العش ده معمول من خشب جودته عالية جدا، طبعا معمول عمولة. زي ما أنت شايف نوع الخشب بتاعه ناعم، مفهوش أي سكوب أو أي مسام أو أي فتحات تساعد على تكوين حشرات، خصوصا حشرة الفاش. مفيش مسمار طالع، مسمار من جوه يعور العصفور او يعور الفروخ، مفيش اي حاجه. الخشب بتاعه ناعم جدا. يبقى دي اول نقطه مفيده في العش دوت. مقاس العش نفسه مناسب، لو العصفوره جابت 6 7 8 بيضات مفيش اي مشكله خالص. العش من جوه واسع وكبير، والعصفوره تبقى واخده راحتها، مفيش اي مشكله من ناحيه الانتاج فيه خالص. يبقى دي برضو تاني نقطه معانا مفيد. باب من فوق وباب من الجنب، يبقى برضو ديت ميزه تانيه. ايه فايده البابين يا عمي؟ البابين هقول لك عليهم. طيب تعال نركب بس الدرج ده، الدرج اللي جاي معاه العش. الدرج زي ما انت شايف وقت ما بيكون هتنضف طلع الدرج وبتدي هنا نفخه بسيطه كده، فلو في اي حاجه واقعه سواء نشاره او غيره بتقع من الفتحه ديت، فبالتالي انت نضفت اي حاجه واقعه جوه العش نفسه اول ما بتشيل الدرج. يبقى دي فايده الفتحه اللي انا بقول لك عليها. الدرج نفسه مفيد في ايه؟ الدرج مفيد ان كان في العش القديم اول ما افتح الباب ده لو انا مش واخد بالي وفي بيض ممكن يقع، يكون البيض على الطرف ويقع، الدرج هيمنع الكلام دوت. لو في فروخ صغيره ممكن تقع، برضو الدرج بيمنع الكلام ده. دي نقطه. النقطه الثانيه، الدرج سهل ان انا اطلعه، انضف، اراجع، اشوف انا هعمل ايه وارجعه تاني. يبقى دي فايده الدرج. طيب في ايه تاني مفيد؟ البابين دول زي ما قلنا، الباب ده هستخدمه لو انا هطلع الدرج او هنضف، يبقى كده عرفنا الباب دوت. طيب الباب ده لو انا هبص بعيني اشوف ايه الاخبار، البيض اخباره ايه، الفروخ اخبارها ايه، يعني بتفقد بس. طبعا فتح الباب ده او الباب ده بيكون في الحالات اللي انت عارف هتفتح ليه. انا بفتح عشان ابص على الحاجه الفلانيه، مش عمال على بطال نفتح ونقفل. طبعا ده غلط كبير جدا وبيقلق العصفور.
في ايه تاني هنا ممكن نلاحظه؟ الفتحات ديت. الفتحات ديت فتحات تهويه. الفتحات دي مهمه جدا جدا. لو انت جايب عش ومعفوش الفتحات ده، انصحك ان انت تفتح الفتحات دي. طبعا ما تعملش فتحات كبيره تدخل قوارض مثلا او تدخل، لا، بنعمل حاجه صغيره يا دوب تدخل تهويه. فتحات التهويه دي مهمه جدا. اول حاجه لو انت عامل اضاءه ليليه للطيور، الفتحات دي هتساعد اللي هي تدخل الاضاءه ديت للطيور، فهتنفع خصوصا لو في بيض او في زغاليل. دي حاجه. تاني حاجه الفتحات ديت بتقلل نسبة الرطوبة. طبعا كلنا عارفين نسبة الرطوبة ديت ممكن تخلي البيض يكبس، يعني الجنين يموت جوه البيضة، او تخلي الفروخ تموت. فالفتحات دي برضو مهمة جدا. حاجة تانية مفيدة برضو للفتحات ديت هي الاحتباس الحراري. وقت ما يكون العصفورة راقدة على بيض بيكون جسمها دافي قوي، بيبقى عندها ايه زي احتباس في الحرارة. فالفتحات دي بتساعد ان هي تقلل من الاجهاد الحراري دوت عند العصفورة، وبتخلي الجو يعني بالنسبه لها بيكون الطف. فطبعا زي ما عرفنا ان الفتحات ديت مهمه جدا. فانصحك ان انت وانت بتجيب العش تنقي عش فيه فتحات تهويه، في بابين، باب من فوق باب من الجنب، في درج. ده كل اللي احنا عرفناه لغايه دلوقتي. طيب تعال نشوف الجنب دوت فيه ايه. زي ما انت شايف يا ريس، الفتحه اللي العصفور بيخش منها، الفتحه ديت متجلفنه. يعني ايه متجلفنه؟ يعني عليها جزء معدن، في منه دلوقتي نازل ببلاستيك. فايدة الجلفنة ديت ايه؟ تعالى بص معايا كده في العش ده. بص الفتحة عاملة ازاي؟ متاكلة. العصفور بيقعد يقرقط فيها يقرقط فيها يقرقط فيها، مرة مع مرة بتلاقيها وسعت، ما بقتش مظبوطة. انما الجلفنة اللي هنا دي، بص بص، الجلفنة دي بتساعد العصفور ما ياكلش في جدار العش نفسه. وقت ما بيكون بيجهز عش بتلاقيه يقعد ينقر كده في الخشب النتايه. طبعا جوه انت بتقوم حاطط شويه نشاره في الوقت ده، فبتساعد ان العصفور ما ينقرش في الخشب. طيب المكسم الصغير دوت مهم جدا في العشوش. في عشوش كتيره بلاقيها من غير المكسم دوت. المكسم ده لو انت قسته معايا كده هتلاقي طوله 6 أو 7 سم، 10 سم، من 6 سم ل 10 سم حلو جدا. طيب وظيفة المكسم ده ايه او مهمته ايه؟ تلاقي طول ما العصفورة بتجهز العش، النتاية عندك طول ما هي بتجهز العش او جوه راقدة على بيض او في فروخ جوه، بتلاقي الذكر بالليل يقف على المكسم هنا حراسة. بيقف حراسة عشان يأمن النتاية جوه. فالنتاية بالتالي بتحس بالأمان، فتاخد بالها من البيت، ترقد كويس، تاخد بالها من الزغاليل، ان هي حاسه بالامان. دي حاجه. الحاجه الثانيه، الذكر وهو واقف هنا بيبقى جاهز لاي طلب الانثى تطلبه. عايزه تاكل بياكلها، يبتدي على طول ملاحظ هي محتاجه ايه، يخش يساعدها في تاكيل الفروخ. في الطلوع وفي الدخول بيبقى مناسب. عشان كده بننصح لو انت جبت عش وما فيهوش المكسم دوت، ممكن تحط مكسم في القفص يكون جنب الفتحه دي، بحيث يعرف العصفور يطلع ويخرج بسهوله، ويقف بالليل جنب فتحه القفص العش. فالمكسم ده برضو مهم جدا. المسامير دي مسامير تثبيت. دي طبعا بنشتريها، ليها زي كلبش كده بيتعلق في القفص، فبيساعد على تثبيت القفص ما يتهزش شمال ويمين، وبالتالي بيكون ثبته كويس. لان تثبيت القفص في العش مهم جدا، اللي ما يكونش متحرك او يكون سايب، عشان البيض ما يتحركش او علشان العصفوره ما تحسش بالامان. كده عرفنا كل حاجه عن العش دوت. فاضل حاجه واحده بس، الدرج بتاع العش. الدرج دوت زي ما انت شايف خشب، في تجويف هنا للبيض، العصفوره بتبيض فيه. العشوش دي كلها انا مستعملها، مش لسه جديده، فعشان كده بديك تجربه عمليه وحقيقيه، وانا يعني جربت الانتاج فيه اكتر من عش بفضل الله. فزي ما انت شايف الميزه بتاعت الدرج دوت ايه؟ اول حاجه الخشب بيدي احساس للطير بالبيئه الاصليه بتاعته، الموطن الاصلي بتاعه، الاشجار طبعا،
فالخشب بيديله الانطباع دوت، فبيبني العش جواه او بيحضر العش بتاعه وعنده احساس بالامان. دي نقطه. النقطه الثانيه، الخشب بيمتص الجزء من الفضلات. طبعا انت بتساعد بموضوع النشاره، ولكن الخشب بدوره بيمتص جزء من الفضلات، فبيساعد ان الدرج ما يبقاش فيه بهدله من الفضلات جامده. فطبعا دي حاجه كويسه. زائد بقى ان الدرج نفسه متين ويستحمل معاك كتير. طيب، في ناس ابتدت تشتكي ان الدرج الخشب شايف الفراغات دي، الفراغات بتاعه الخشب دي مع الوقت ومع قله النظافه، الناس ابتدت تشتكي ان الفضلات دي بتقعد تخش جوه كده الدرج، فضلات العصفور، فبتعمل حشرات منها الفاش. فابتدينا نفكر في حاجه تانية، او المربي ابتدى يفكر في تطوير الجزء ده، فتوصلنا للدرج دوت. الدرج ده زي ما انت شايف بلاستيك، نفس الكلام، في تجويف للبيض، في هنا خطوط كده علشان العصفور ما يتزحلقش او يبقى متماسك وهو طالع وهو داخل، لان طبعا في الخشب بيبقى الموضوع بالنسبه له اسهل. ففي هنا خطوط زي ما انت شايف، في تجويف للبيض، في ادراج بحيث ان الدرج لما يخش جوه العش يبقى في فراغ تحتيه تعرف تنظف بسهوله. يعني انت حطيت الدرج بتاعك في مسافه، فلو حاجه وقعت ولا حاجه هتقوم نافخ هنا. طبعا زي ما انت شايف الفتحه اللي احنا قلنا عليها في الظهر دي، اول ما هتنفخ هنا اي حاجه واقعه هتقع في الارض، فهيفضل الدرج نضيف. طبعا في تنظيفه برده سهل، اللي انت هتطلع تنظف. طيب، يا ترى الدرج ده احسن ولا الدرج الخشب احسن؟ بص، هي مدارس وهي اراء. انا بالنسبه لي رايي الشخصي في الشتاء الخشب افضل. ليه؟ الخشب مش هيسقع زي البلاستيك، يعني هيبقى ادفى. الخشب هيدي احساس للعصفور زي ما قلنا بالبيئه الطبيعيه اللي جوه عايش فيها، فالانتاج بيبقى افضل. طيب، ليه انا قلت في الشتاء؟ لان في الصيف مشاكل الدرج الخشب دي بتزيد. اولها او على راس القائمه تكون الحشرات زي الفاش، دي بتبقى مشكله كبيره جدا. طيب، تاني حاجه التنظيف. البلاستيك سهل في التنظيف عن الخشب. البلاستيك هتاخده هتحطه كده شويه ميه، خلاص نضف بقى زي الفل، رجع الجديد. انما الخشب هتتعب شويه في تنظيفه. طيب، لو احنا استخدمنا الدرج البلاستيك نستخدمه في الصيف. يعني لو انت جبت عش وجبت درج زي ده ودرج زي ده، هنستخدم ده في الشتاء وده في الصيف. طيب، لو ما جبتش غير الخشب هستخدمه طول السنه، وانا من الناس اللي بتنتج طول السنه، ما بنتجش في وقت الموسم بس، انا بشغل طول السنه، يبقى اهتم بالنظافه جدا جدا جدا. طيب، لو هستخدم دوت ههتم برضو بالنظافه، وهعوض بنشاره، هحط نشاره خشب اعوض بيها البلاستيك عن الخشب. فالدرج ده كويس والدرج ده كويس، عايز تشتغل بده ماشي، عايز تشتغل بده ماشي، عايز تعمل زيي وتخلي ده في الشتاء وده في الصيف، مفيش اي مشكله. خلي بالك من حاجه، لو انت عندك الدرج ده والطيور اشتغلت فيه قبل كده، عشان تجيب الدرج ده ممكن الطير ما يتعودش عليه بسرعه. لكن لو انت عندك طيور اول شغل، ممكن تجيب ده على طول، الدرج البلاستيك على طول، وهتلاقي يشتغلوا في عادي، مفيش اي مشكله. انما هي الفكره، العصفور اللي اتعود على الخشب هيتعود على ده بس بصعوبه شويه، وممكن لو الطير عندك حنين هيتعود على طول. يعني الطير لو واخد على المكان وتمام مفيش مشكله، هتلاقيه اتعود على طول. زي ما احنا شفنا شكل الادراج، شكل العش، عرفنا مواصفات العش، عرفنا كل حاجه في العش، عرفنا الاحجام عامله ازاي، الاسترالي، الروز، الفيشر، وعرفنا الروز والفيشر ممكن نجيب له الدرج اللي زي كده. برضو الدرج دوت ليه باب من فوق وليه مكسم يقف عليه. عرفنا عش الكوكتيل نفس الكلام بس اكبر، يبقى كوكتيل. العش اللي تحت ده على فكره انا اللي عامله عموله، وفي فيديو على القناه بطريقه عمله، انا اللي جبت الخشب وانا اللي عملته. عرفنا شكل العش، عرفنا مواصفات العش. العش من العوامل المهمه جدا لنجاح الانتاج. اتمنى وقت ما تكون هتجيب طيور تسال عن العش المناسب للطير اللي انت هتجيبه، لان لو جبت العش المناسب
مش هتلاحق على الانتاج. في نهايه الفيديو اتمنى يا رب اكون فدتكم باي معلومه. يا ريت ما تبخلش عليا بالاشتراك في القناه وتعمل لايك للفيديو علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.